السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مصطفى كيتشن. وصفة اليوم راح نتعرفوا على طريقة تحضير ليزيكلير. راح نعطيكم تاني ان شاء الله كامل النصائح باش تنجحوا في هذه الوصفة. اول حاجة حضرتها على بركة الله هي لا كريم باتيسير. هنا حضرتها بطريقة شوية مختلفة. درت الصفار تاع البيض والنشا والسكر خلطهم كامل مع بعض. الا ما كانش عندكم باتر ولا فوي كيما هكا الكتريك، نتوما طيقوا تحضروها بالفوي عادي، بشرط انكم تخلطوها مليح حتى البيض تاعكم يكون ابيض فاتح، يعني اصفر فاتح عفوا. تخلطوها مليح حتى البيض تاعكم يولي لا كولر تاعه كيما هكا. من بعد روحوا نحضروا باقي التكميله يعني تاع الكريمه. نديروا هنايا الحليب، من بعد تزيد عليهم لا كريم فريش حوالي نصف كوب. بالنسبه للمقادير حتى تلقاهم كامل في صندوق الوصف. ومن الاحسن باش تنجح لكم الوصفه انكم تستعملوا الميزان. هذه ما نقدرش نعطيكم كامل المقادير بالمغرفه ولا بالكاس، لازم يكون عندكم الميزان. درت كيما شفتوا الحليب والكريمه فوق الغاز، خليتهم يغلوا، ماشي يغلوا يعني لهذيك الدرجه، فقط الحليب تاعنا مع الكريمه يحمى. نتوما الا ما كانش عندكم كريمه تقدروا تستغناو عليها، يعني بصح الا درتوها راح تعطيكم نتيجه روعه للكريم باتيسير تاعكم. نخلطوا الحليب والكريمه بعد ما تفاولنا شويه تدريجيا على هذاك البيض كما شفتوا، يعني ما نديروش دفعه واحده، خلطوهم تدريجيا حتى نكملوا الحليب تاعنا والكريمه كامل. بعد ما خلطناهم راح نرجعهم في الكاسرونه، وبعد نديرهم فوق الغاز على درجه حراره متوسطه مع التحريك المستمر حتى نتحصلوا على كريمه تكون القوام تاعها كثيف، وتبدا هكا دير لنا شغل فقاعات. تما سي بون نحبسوا نوخروا الكريمه تاعنا من فوق الغاز. كما راكم تشوفوا راه تشكل شغل فقاعات. هنا الكريمه تاعنا راه جاهزه، نروحوا نحبسوا. من بعد نتوما تزيدوا لها لافاني ولا كيما تبغوا. انا درت عنها الذوق تاع البراليني، خلطوها مليح. بعد نديرها في لابوش. نتوما تقدروا ديروها في طبسي، من بعد تغطوها فوق بورق الشفاف يعني باش ما تديكمش قشره. من بعد انا درتها ديريكتومون في لابوش، دخلتها في الكونجيلاتور. تقدروا تخلوها حتى جوج سوايع تقدر بروحها غايه، باسكو انا كريمه تاعي جاتني شويه خفيفه. نتوما تقدروا تضاعفوا كميه المايزينا اللي غادي نعطيها لكم في صندوق الوصف. 23 غرام، نتوما تقدروا ديروا حتى 40 غرام. هنا نروح نوجدوا لاباطا شو. درت الماء والسكر ولافاني وقريصه تاع ملح، نديرهم مع تاني زدت لهم الزبده اكيد. من بعد درت لها فوق الغاز حتى الزبده تاعنا والكامل المكونات يذوبوا مع بعض كما راكم تشوفوا. من بعد نروحوا نوخروها من فوق الغاز، نزيدوا عليها الفرينه اكيد نغربلوها باش نتحصلوا على كريمه تكون ملساء وما يكونش فيها اي شوائب. غربلوها مليح. بعد ما غربلنا الفرينه تاعنا راح نخلطوها بسباتول مليح. كما راكم تشوفوا هنا القوام تاعكم تبالكم باللي لاباطاش تاعكم ماهيش قاد روحها. نتوما ما تخافوش منها، بداو غير تحركوا غير بشويه بشويه حتى تحصلوا على خليط متجانس. كما تشوفوا هنا العجينه تاعنا بدات تقدر بروحها. نتحصلوا على هذا القوام. من بعد نروحوا نزيدوا نطيبوها فوق الغاز. هنا نقعدوا فوق الغاز نخلطوا فيها غير بشويه بشويه على درجه حراره متوسطه، ما تكونش عاليه بزاف. نبداو نقلبوا فيها، نعاودوا نرجعوا نقلبوا نعاودوا نرجعوا كما راكم تشوفوا بالسباتول باش تعاونكم احسن. من بعد كي تشوفوا القاع تاعكم يتشكل هكا فيه طبقه بيضاء تاع العجينه، تما تعرفوا بلي العجينه تاعكم راهي واجده، وطيقوا تقلعوها فوق الغاز. انا سرعت لكم شويه الفيديو باش ما تكرهوش، باسكو بغيت نحاول نعطيكم كامل التفاصيل باش تنجح لكم بهذه الوصفه. بعد ما طابت لاباطاج تاعنا عفوا، خليتها دقيقتين حتى 3 تريح.
من بعد يعني مشي تبرد نيشان تكون شويه دافيه، زدت عليهم البيض. هنا البيض درت 3 تاع الحبات، بصح ما ديروهمش ضربه واحده، يعني ديروا حبه بحبه. ديروا حبه الاولى من بعد تخلطوه مليح كيما راكم تشوفوا، تخلطوا حتى هذيك الكريمه تاعكم في الاولى تكون شغل مفركته، تتفركم من ديروها بيض. من بعد كي تبداو غير تخلطوا ما تخافوش منها، تعاود ترجع لكم كيما كانت، كيما راكم تشوفوا هنايا تماسكت. عاودوا ثاني تزيدوا لها البيض كيما راكم تشوفوا هنا القوام تاعها شغل تخسر، بصح من تعاودوا تخلطوا تعاود ترجع كيما كانت. يعني نتوما ما تزيدوش الحبه الزوجه تاع البيض حتى لاباط تاعكم تعاود تقدب روحها يعني. والبيض تاكدوا بلي كامل دخل في العجينه. تقدروا تستعملوا تانيك البيترا، الا ما كش عندكم بيترا تقدروا تستعملوا هذه الطريقه عادي، بشرط انكم كيما قلت لكم تدخلوا البيض مليح في العجينه قبل ما تزيدوا اي حبه تاع بيض واحده اخرى. انا سرعت لكم شويه فيديو لانه نفس الخطوات راح نمشوا عليهم. هذه كانت اخر حبه تاع بيض. نحصلوا على هذا القوام كيما راكم تشوفوا، العجينه تاعنا تكون متماسكه وطريه. شوفوا كيفاش تجي شابه. بعد درتهم في لابوش هنا تاع كتان. نتوما لما كانش عندكم لابوش تاع كتان تقدروا تستعملوا تاع سيليكون، لكن ننصحكم من الاحسن تستعملوا هذه تاع الكتان لانه تستحمل الضغط على تاع السيليكون، لانه في الدار خطره نديروها بتاع السيليكون وتطرطق لنا، ما تستحملش هذيك لابريسيون. هنايا لادوي اللي استعملتها كانت سامبل. نتوما تقدروا تستعملوا هذيك المسنه اللي فيها كشغل هكا سنان، انا ما كانش متوفره عندي. وحاولوا ديروا كشغل القياس من الفوق حتى لتحت نيشان، ما تجي ديروا جهه غليظه وجهه رقيقه، يعني حاولوا كيفاش تتحكموا في اليد تاعكم وديروها قياس واحد باش تجيكم كامل الحبات كيف. انا الحبات تاعوني جاو شويه صغار، ثم تقدروا تكبروهم شويه على هكا. بعد ما كملت الحبات تاعي درت عليهم هنايا الماء، سقمت هذيك الاطراف تاعي بالماء باش ما يقعدوش هكا مخسرين يعني يطلعوا لي شابين. سقموهم هكا بصبعكم. من بعد هنايا درت عليهم سكر غلاس، لانه يعطيكم واحد اللون شباب وقرمشه للاباطاشو تاعكم. هنا كاين اللي يدير سكر غلاس ولا كاين يدير البيض عادي، وكاين تاني خلطه بالحليب باش ما يجيش هكا اللون تاعها الذهبي غامق، وكاين اللي يدخلهم ديريكت بلا لا سكر ولا بيض كما تبغوا نتوما، يعني يبقى لكم الاختيار. ومن بعد ندخلهم في الكوشه. انا قعدوا لي بريسك واحد نص ساعه هكا، يعني ماشي نص ساعه كامله، 25 دقيقه هكا. انا نقصت لهم وخليتهم يكملوا الطياب تاعهم مليح. هنا لاباطاشو تاعكم ما لازمش تحلوا عليها كامل، يعني من تدخلوها لدرجه تاع الحراره تاعنا نقولوا احنا 180، تخلوها ثابته من الفوق ومن التحت، تدخلوها في الرف اللي جاي في الوسط، وما تحلوش عليها كما قلت لكم، سينو لاباطاشو تاعكم ما غاديش تطلع لكم، غادي تخسر. وتخلوها درجة الحرارة ثابتة حتى تطلع. من تشوفوها انتفخت وطلعت تصيب وما تجيش تطلع اكثر، تروحوا تنقصوا لها درجة الحرارة من فوق ومن تحت، تخلوها ثابتة تانيك حتى تحمر لكم لاباطاشو تاعكم. كي تحمر وتكمل تعرفوا بلي صيبون الطياب تاع طابت من الداخل ومن البرا، لاخاطش كاين بزاف الناس يحسبوا بلي كي تحمر صيبون طابت من الداخل، هي لا، تحمر بصح من الداخل تقول لكم خضراء، تقول لكم هكا فيها عجين ماشي طايب. على هذيك ثم تنقصوا لها كيما قلت لكم وتخلوها حتى تكمل الطياب تاعها كامل. تدير لكم واحد نص ساعه هكا، تقدروا تخلوها تكمل نص ساعه تاع طياب وتخرجوها من الفور. ومن تقلبوها تلقاوها قاصحه، يعني لاباطاشو تاعكم لازم تكون قاصحه، ما تمش تكون طريه. هنا لا كريم باتيسير بعد ما كنت دخلتها في كونجيلاتور قريب 2 سوايع، واحد الساعه و45 دقيقه هكا، كانت قطبت لي شويه روحها. عمرت بها لي زيكلير تاعي كيما شفتوا. درت في هذيك سلفت لي، درتها في لابوش تاعي تاع السيليكون وما ساعدتنيش لانه لا دوي تاعها كانت شويه كبيره وغبنتني. على هذيك بدت لابوش درت هذيك تاع البلاستيك جوطابل. نتوما لا دوي من الاحسن تستعملوا هذيك الرقيقه كاع باش تقوا تعمروا لاباطاش تاعكم كيما شفتوا. انا عمرتها من تحت كيما تبغوا تطيقوا تحلوها تانيك في الوسط وتعمروا لاباطاش
عفوا لي زيكلير تاعكم ماشي مشكل كيما تبغوا، بصح هكا تجيكم خدمه قيه خير. من بعد درت لاغاناج تاعي، درت كاس تاع كريم فريش وزدت عليه 100 غرام تاع شيكولا نوار ولا بالحليب كيما تبغوا نتوما، ذوبتهم فوق الغاز. من بعد غطست لي زيكلير تاعي كيما شفتوا، هي النتيجه قدامكم. ان شاء الله تعجبكم الوصفه وطبقوا كامل النصائح اللي عطيتها لكم باش تنجح لكم الوصفه ان شاء الله. وان شاء الله يكون هذا الفيديو خفيف ظريف عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في روحكم، واي حاجه ما فهمتوهاش في الفيديو تقدروا تخلوا لي تعليقاتكم ونجاوب عليكم كامل ان شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم.